السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير. في la vidéo اللي فات كنا درنا واحد ال CRUD ديال هاد ال étudiant هذا student، مشينا قاديناه ك entité، عطيناه les attributs ديالو، درنا ليه ال repository باش يتخبى في ال base de données، ودرنا ليه contrôleur باش نقدروا اكسبوزيوه برا، درنا ليه ال get، delete، update الى اخره. في هذا ال cours هذا غادي نديرو ال mapping. كيفاش ال mapping؟ يعني كيف ما كتشوفوا في ال MCD، كيف ما كتشوفوا في هذا ال MCD هذا نحلوه هنايا، كل client كيقدر يباسي بزاف ديال les commandes. يعني ال client في ال base de données غتكون عنده بزاف ديال ال commandes، غتكون عنده ال commande الاولى، ال commande الثانية، ال commande الثالثة الى اخره. في ال base de données شنو غادي يوقع؟ غادي تهز هاد ال primary key ديال هاد ال client اللي هو new cli وغتحطو في ال table ديال commande باش تعرف هاد ال commande هادي ديال اش من client. كاين عاوتاني عندنا le cas ديال كيكونوا مثلا بحال ال commande يقدروا يكونوا فيها بزاف ديال les articles، وال article يقدر يكون بزاف ديال les commandes. هنايا هذا حتى هو mapping بوحدو حتى نشوفوه. هو هذا ال MCD اللي كنا باغي نشوفو، zoom شويه. voilà هذا MCD. قبل كنتي كتكتب SQL بوحدو وكتكتب Java بوحدها، دابا مع Spring لا، Spring هو اللي كيتكلف لك ب l'SQL، انت ما كتقيسش كاع في l'SQL، بشرط انك تكون عارف شنو كدير. في le cas ديالنا حنا، عندنا étudiant بغينا نديرو ليه مثلا شي mapping مع بروفيسور. مثلا كل étudiant كيقرا عند بزاف ديال les professeurs، وكل بروفيسور كيقري بزاف ديال les étudiants. donc اجي نشوف كيفاش غادي نديرو لهادي. غادي نزيدو هاد البروفيسور. اول حاجه كنانوطيوه annotation entity، انه باش يولي لينا table في ال base de données. بطبيعة الحال غيقول لك خاص شنو؟ خاص ال primary key. donc غادي نديرو ليه ID private، نديرو ليه integer ID، صافي. نزيدو colonne اخر private string name private string last name private colonne بعدا private. نعطيهم مثلا شنو غادي نعطيوه؟ يقدر يكون عنده مثلا age، يقدر يكون عنده مثلا private float salary. voilà هادو هما les attributs ديال البروفيسور اللي عندنا. بطبيعة الحال كيكون عنده، تقدر تزيد ليه branche، تقدر تزيد ليه les étudiants اللي عنده. les étudiants اللي عنده هي اللي غنزيدوها دابا. donc كيفاش غادي نديرو هاد ال mapping؟ اول حاجة عندنا 4. كيفاش كدير ال mapping؟ اول وحدة ال many to many. ال many to many يعني many to many، بزاف بزاف. بحال في ال cas ديالنا حنا عندنا بزاف ديال les étudiants كيقراو عند بزاف ديال les professeurs. donc هادي اللي خدامه لينا في هاد ال cas. كاينه ال many to one، يعني بزاف عند واحد. نقدروا مثلا نستعملوها في مثلا voiture، مثلا بزاف ديال les voitures كيكونوا عند شخص واحد، ما يمكنش voiture تكون عند بزاف ديال الناس. donc ولكن واحد يقدروا يكون عنده بزاف ديال les voitures. donc many to one. ال one to many نفس الشيء بالنسبه لل many to one، العكس ديالها. وال one to one يعني حاجه وحده كتكون عند واحد. في هاد le cas ديالنا غادي نخدمو ال many to many، يعني بزاف ديال les étudiants ولا بزاف ديال students كيقراو عند بزاف ديال les professeurs. donc غادي نمشيو l'étudiant وغادي غادي نزيدو واحد l'attribut جديد غادي نسميوه many. To many من Java persistence. بطبيعة الحال بما اننا كندويو على many، donc شنو غادي يكون عندنا؟ كندويو على بزاف، كندويو على liste. نديروها liste pour le moment. Liste ديالاش؟ ديال les professeurs، نسميهم professeurs. Voilà، احنا دابا درناها. Donc student يقدر يكون عنده بزاف ديال les professeurs، ال professeur كذلك غيكون عنده بزاف ديال les étudiants. فاش كندويو على بزاف كندويو على liste student، لا student. Voilà، دابا درنا هاد ال mapping هذا عن طريق ال many to many. اجيو دابا نرانيو الكود، نشوفو ال base de données شنو غادي يتكريا فيها، كيفاش غادي يكون ال process. شوفو شنو غادي يوقع في ال base de données. ها هو ال code execute عادي، ما فيه حتى شي مشكل. باش كتعرف واش execute مزيان، كتشوف Tomcat started on port 8080، donc راه طالع. نشوفو ال base de données شنو فيها. دار لينا 4 ديال les tables، دار لينا بروفيسور و student، ودار لينا professeur student، ودار لينا student professeur. عادي جدا. هادي déconseillée، ما خصكش تخدم بها، خاصك تزيد غير table واحد، ما يمكنش تزيد جوج ديال les tables، خاصك تولي تزيد هنا وتزيد هنا. فشنو غادي نديرو في هاد le cas هذا؟ غادي نمشيو مثلا فين بغينا يكون ال mapping، وانا مثلا في student، نزيدو في student، كدير join table، كتزيد table، غتزيد table واحد، لانه par défaut فاش حنا ما زدناش table، زاد table بهاد ال annotation هادي، وزاد table بهادي. داكشي علاش تزادو لينا جوج ديال les tables، ولا عندنا في المجموع 4 ديال les tables. بلاتي هنا راه نسيت ال getters وال setters، نسيت ما سيتيتهمش، وال constructeur. هادو ما نسيتش ما سيتهمش. OK كملوا. كيف قلنا غادي تزاد عندنا table هنا بهاد l'annotation، وغادي تزاد عندنا table هنا بهاد l'annotation. حنا هادشي ما بغيناش، donc شنو غادي نديرو؟ حنا اللي غادي نقولو ليه اش من table يزيد، والسميه ديال ال table، وفين غادي نزيدوه student. نديرو join table، نعطيوه ال name، نسميوه مثلا student professors بحال هكا. صافي. Donc بهاد ال cas هذا غادي كيدير لينا هاد ال table هذا. غادي نمشيو بروفيسور، تبع معايا مزيان. هنايا مازال غادي يكريي لينا ال table، حنا ما بغيناش يكريي لينا ال table. Donc غادي تقول ليه صافي بلا ما تكلف، غادي تزيد ليه هاد ال mapped by، غتقول ليه شكون l'attribut اللي كريا هاد ال table. غادي تمشي لل student وتشوف السميه ديال ال professeurs، هادي السميه، هاد السميه هادي ماشي هادي. شحال من واحد كيتلف وكيهز هادي، لا غتهز السميه ديال l'attribut هادي كيف ما كان مكتوب، دير ليه copier وغادي تحطو هنايا. Voilà، دابا كتقول ليه mapped by professeur، يعني هاد البروفيسور هادي هي اللي غتكريي ال table، انت بلا ما تكلف تدير لنا غير ال mapping وصافي. Donc اجي نيكزيكيتيو الكود، نشوفو les tableaux واش مازال كاينين. صافي مشاو حيت les tables مشاو، حيت انا درت create drop، يعني كرييهم في البدايه، وفاش نحبس ال programme يدير لهم drop، يعني يحيدهم. هادشي علاش كيمسحهم. اللي خليتي غير create بوحدها ما غاديش يمسحهم فاش غادي تسكت ال projet. OK نديماريو ال projet ديالنا. قبيله الا بقيتو عاقلين كريا لينا 4 ديال les tables. اجي دابا نشوفو شحال من table كريا لينا. Voilà كيكون عندنا 3 professeur student students professeur اللي زدت انايا، زدت les s باش يبان نفرق عليهم. Normalement هادشي اللي خصو يكون، normalement هادشي اللي خصو يكون. دابا نقدروا نكملوا. تقدر les annotations نفس الشكل les autres annotations many to 1 1 to many 1 to 1. دابا نشوفهم كيفاش دايرين. تقدر تكمل ال process ديالك عادي، تزيد ال repository professeur repository. بطبيعة الحال نفس داكشي اللي درنا قبل. الا بقيتي عاقل، الا مبقيتيش عاقل تقدر ترجع تفرج في الفيديو. Implement JPA repository، هنايا كتعطيه السمية ديال la classe اللي هي professeur، ال type ديال ال primary key اللي هو integer. تقدر ترجع تشوفهم. هذا مالو، هذا مالو، هذا ألا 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 ماشي جاب لينا شي حاجة، ماشي هاديك. حنا كرينا classe، خصنا نكريو interface، pardon نسيت نقول شنو واقع. okay، service نفس ال plan، professeur service، هادشي كيف قلت déjà درناه قبل، درناه في الحلقة اللي قبل، في la vidéo اللي قبل. نعطيوه ب service ونديرو فيه la logique ديالنا هنايا. اول حاجة غيكون عندنا نانجيكتيو ال repository ال autowired private professeur repository، repository في هاد الدورة. وغادي نديكلاريو اول méthode public professeur، نديرو مثلا get professor by id، ونعطيوه هنايا integer id. هاد ال ID هذا غادي يجينا من ال front end، اللي بغا شي بروفيسور يصيفط لينا ال ID ديالو، ونعيطو على ال repository repository point find by id، عطيه ال ID دير هذا مال find by id قلنا، voilà هي هادي. دير get، واش تقدر دير all errors throw، نعطيوها lambda expression new runtime exception، نعطيوها professor not found. donc غادي يجيبو by ID or else. راه باينه شنو كتعني or else throw، يعني or else الا ما لقيتيش هاد في ال base de données throw هاد ال exception ان راه professeur not found ما كاينش. تقدروا تكملوا les méthodes كاملين بحال اللي درنا في student. كاينه get by ID، كاينه save، كاينه get all، كاينه delete by ID، كاينه ال update. تقدروا توقفوا الفيديو وديروا لكم exercice بحال اللي درنا قبل، بحال هادو، بحال هاد les méthodes كاملين. المهم ها هما les méthodes كتبتهم، وقفت الفيديو كتبتهم باش ما نضيعوش الوقت بزاف. الا كنتي درتي بحال هادو راه مزيان، درتي قريب ليهم راه مزيان، الا ما فهمتيش خصك تعاود دير هادشي باش تعقل عليه مزيان. المهم درنا ال service، علينا ال controller. ال controller حتى هو نفس ال plan ديال ال controller اللي درنا ديال student، كتانوطيه ب REST controller request mapping، كدير slash شنو بغيتي، هنا في cas slash student، في ال cas ديالنا slash professeur، انجيكتي service ديال البروفيسور، وكدير هاد les méthodes هادو. تقدر كذلك تعاود توقف la vidéo وتحاول دير بحالهم وما تزقلف حتى شي وحده، الا قدرتي ديرهم بلا ما تشوف هنا راه مزيان، sinon حاول تنقل من هنا باش تولف وصافي. انا غادي نوقف la vidéo ونكملو. voilà ها هو قاديت ال controller ديال البروفيسور نفس الشكل ديال student. هادشي اللي كاين. شفنا في هاد الفيديو ال many to many. هاد ال many to many صراحة déconseillé انك تخدم بها. علاش؟ لانها المهم déconseillé انك تخدم بها. ف شنو كيديروا؟ سوا كيخدموا بال one to ال many to one، one to many، هادي هي الطريقة باش كيخدموا. اما هادي déconseillé انك تخدم بها. هادشي اللي كاين في هاد la vidéo. اللي عنده شي سؤال يقدر يخلي ليا في commentaire، وان شاء الله في la vidéo الجايين تشوفوا ال many to one وال one to many وال one to one، ونشوفوا des principes اخرين بحال ال cascade، بحال ال fetch الى اخره. نضيعكم.